الله الغفور، الله الودود، الله الحميد، الله الكريم، الله الرحيم، الله الصمد، الله اللطيف، الله الهادي، الله الرشيد، الله الغفور، الله الودود، الله الحميد، الله الكريم، الله الرحيم، الله الصمد، الله اللطيف، الله الهادي، الله الرشيد، الله الغفور، الله الودود، الله الحميد، الله الكريم، الله الرحيم، الله الصمد، الله اللطيف، الله الهادي، الله الرشيد، الله الغفور، الله الصمد، الله اللطيف، الله الهادي، الله الرشيد، الله الغفور. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. الله الغفور، الله الودود، الله الحميد، الله الكريم، الله الرحيم، الله الصمد، الله اللطيف، الله الهادي، الله الرشيد، الله الغفور، الله الودود، الله الحميد، الله الكريم، الله الرحيم، الله الصمد، الله اللطيف، الله الهادي، الله الرشيد، الله الغفور، الله الودود، الله الحميد، الله الكريم، الله الرحيم، الله الصمد، الله اللطيف، الله الهادي، الله الرشيد، الله الغفور.